بخصوص المحرك الاوتوماتيك ان شاء الله على الستوتة جاي نشتغل بيه، وان شاء الله هاي الثانية بس ذيك ما صورتها. هاي مثل ما جاي تشوفون محرك ماكس اوتوماتيك وربطنا عليه gear box، ولا حد يقول له ما تسحب وهالسوالف. هي ذيك مرة نشرنا وحده وقالوا ها ما تسحب اوتوماتيك وما مدري شنو. فالمهم هاي هسه كملناها لكم، ان شاء الله بعد الاكسن ان شاء الله باقرب وقت ننزل الستوته ونشوفها شلون بالحميل بالسحيب باي شيء، ولا حد يقول له اوتوماتيك ما اسحب وقايش وهالسوالف. ومثل ما جاي تشوفونها ماكس اكزيز، اي مكين اكزيز ماكس كلهن يصيرون، فورزا مكان اوتوماتيك كلها تصير من 100 وفوق.